اهلا وسهلا اخواني اخواتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم كذلك بخير. الصراحة ما نكذبش عليكم، سمحوا لي تاني في هذا الفيديو جاية نهضر على القنوات، جاية نهضر على الشوهه، جاية نهضر على اللي كيضربوا الانجازات ديال المسؤولين والانجازات ديال الناس اللي كتخدم البلاد وانجازات كيضربوهم في الزيرو. جاية نهضر على دوك اللي ما مربياتش، دوك اللي ما مقرصاتش، دوك اللي راه ما بغيتش نقول شي حاجة، ما بغيتش نعاير، ولكن والله العظيم ما كنت شفت شي مقاطع ملي درت الفيديو السابق، ما كنتش شفت بزاف ديال المقاطع. راه مشيت قلبت غير شوية غير في المقاطع الصغيرة، وخاصة في التيك توك الناس كياخذوا مقاطع وتيعاودوا ينشروا، بعض المدلولات، بعض المسترزقات واخدين صوتها اللي فيه قلة الحياة وكيزيدوا يديروا عليه ديك اش كيقولوا لها الترند ولا ما عرفت شنو، كيعاودوا ينشروا الصوت ديالها. فضيحة بمعنى الكلمة. موم نعيمه، انا بغيت نعرف هذاك الجهد اللي عندك منين جبتيه، هذاك الجهد اللي عندك الله يرحم لك الوالدين منين جبتيه، منين جبتي داك الجهد؟ عرفتي بنات كبار وولادك، ومنين جبتي داك الجهد؟ عرفتي اخوتي انا والله ما بقى عندي الجهد مع ولادي، حق الله ما بقاش عندي الجهد. ولا هذيك راه ما كتحدش وما كتحشمش وما عندهاش. انا بغيت نفهم واش ما عندكش، واش داك، واش نقول شي كلام، وعرفتوا راه شي مقاطع اخوتي، شي مقاطع، وكتقول لك هي اللي علمت العيالات المخمار. بزاف عليك، هي المعفنه تعلمي العيالات المخمار. المخمار انت غتعلمي العيالات البطبوط والمخمار ومسمن مزينت ومسمن كديريه مقلش الودنين. انت غتعلمي العيالات الحرات المغربيات اللي كتزاد كتعلم دير المسمن ودير. انت علمتي العيالات الطياب، علمتيهم تطياب القلب. انت خرجتي على شحال من مرا مسكينه ما عندها ما يدار كتفرج فيك، قلة الحياة وقلة الاداب. اش داك المستوى، اش داك الشيء، اش عرفتي؟ راه شفت شي مقاطع والله العظيم انا باقا مصدومة. عرفتي راه شي مقاطع انا عارفه هي ما تتحشمش وما عندهاش علاش تحشم، وسبحان الله عندهم كماره وحده كاملين، لا هي لا بناتها لا ديك نساب بناتها لا ديك بنت خوها لا تريكه وحده، ما عندهمش علاش يحشموا. وحده متاهمه بنتها بزينه المحارم مع باها وتبرأت يعني عطاوها البراءة، ما كاين والو غير اتهامات وداك الشيء كله غير باش يديروا ال buzz. وحده مشوهة مع راجلها، حطات ليه عكوزتها وداك الشيء، داك الشيء اللي دار داك الشوهه، الضرب في القيم. عرفتي راه مباشرة التريكه هي راس الحربة، دموم نعيمه هي راس الحربة وهبطي من عندها، ها بنت خوها ها نسيبتها ها نسابها تريكتها كلهم عجينه وحده، وكلهم في مدينة فاس. مدينة فاس اللي كنعرفوا في فاس تبارك الله، تحياتي ليهم، اداب والصواب وكدايرين تبارك الله والتاويل والهضره بالقياس. شو مدينة فاس عرفتي راه واحد الشوهه، ولا طياب ولا زين ولا مستوى ولا اخلاق، والو والو. عرفتي راه شنو نقول لكم، راه شي مقاطع شفتهم انا ما كنتش شفت كلشي، شي مقاطع وانتم راه داكشي ديال زائد 18 مباشر، داكشي السيدة ما بقاش عندها، السيدة طغات ما بقاش عندها علاش تحشم، وهي ودوك بناتها سبحان الله فوله وقسمتها على جوج، بناتها نفس الطريقة ديال امهم، ونفس ديك الفوطات حطوها يمسحوا بها الريوق، ودوك الطريقة نفس ديال امهم، عجينه وحده كاملين قسما بالله العظيم، ونفس الجهد اللي عند امهم عندهم حتى هما، ونفس التقزديره وكلام خطير تيقولوه. حدا كتقول لما انت كديري الكورطاجات في الدار، هذا بحد ذاته خصو يتفتح فيه تحقيق. كتقول لما عرفتي راه اش نقول لكم، حدا كتام وحده بانها سميتو لوستها، بان عرفتي راه كارثة، راه كارثة، كارثة وحق الله العظيم. اتهامات خطيرة كتوجه بعضياتهم. اما امهم البدوية اللي طلعت للسطح وشعلت العافية، ماشي في فيديو واحد ولا فيديو جوج ولا الثالث ولا الرابع، وكتبوا لنا شحال من مرة بان راه اضرام النار راها جريمة خطيرة، كتشعل فيهم العافية وكتحرقهم، يعني باش دير فيديو شاده مع شي حد جاب لها الحوايج ولا ما عرفت شنو، تحرقاتهم واحد الطغيان، واحد واش نقول لكم، واحد قلة اش غادي نقول لكم، الردع ثم الردع وكاع داكشي اللي اش غنقول لكم. بلادنا والله انا شو انا كنقول لكم هذا مجرد راي، مجرد راي وليس اتهام. والله العظيم الا خاص هادو يدوزوا تليفوناتهم في الخبرة، وخاصة les comptes bancaires، ويشوفوا شحال الفلوس اللي كيجيوهم من برا، من عند من، وشكون اللي كيصيفط ليهم، وشحال كيصيفطوا ليهم، وشحال عندهم في les comptes bancaires. لان بنتها راه كانت خرجت قالت لك ما عندي ميتكل وانا عارفه شحال تيدخلوا. عندي مقطع ديال البدوية كتقول بان فرحانة، واحد الفيديو اللي كانت ضربات عليه الحبس ديال كورونا، قالت لك انايا راه دخلت فيه عشرات المليون. كتهضر على الفلوس، ما كتهضرش على السجن اللي مشات ليه، السجن لان السجن كيمشيو ليه اللي باش يتربى الانسان باش ما يعاودش نفس الخطا. لا، هي كتتباهى، تتباهى، عرفتي. ودابا نيت كتقول لهم انا حوايجي، انا صاكي موجود، وانا واحد المستوى. وبنتها كتقول لك بان شي فلانه صيفطت لها فلوس المحامي، وبان عرفتي كيتحداو المغاربة، كيتحداو المسؤولين، كيتحداو الناس ما كتحشمش. تا عرفوا بانهم دخلوا في المسكي كما تنقولوا بالعربية، وعرفوا انهم جابوا الربحه، لان داك ولد الشينويه راه خداو منه شوية ديال l'exemple، يعني عرفوا بان الحبيب بيس ينتظرهم. خارجين تيبكيو نفس المسرحية، داكشي ديال الفيلم وجع الطراب، خارجين مستفين في قناة ديال شوف تيفي وجالسين المسامحة. ما كاينش مسامحة، ضربتوا لنا كلشي في ال zéro، تيش من المسامحة؟ والله وقسما بالله مو ناعمة لا تردعات. وعاد واحد القضية كاينه عندنا في اليوتيوب وفي التيك توك، اللي عندها شي مشكل مع شي وحده، قضايا في المحكمة وديك، كيخرجوا كيديروا بها تيديروها business، كيديروها فلوس، كيديروها استثمار، كيبداو يعاودوا شنو وقع في المحكمة، وها اللي تيمشي حدا المحكمة ويصوروا المحكمة. عرفتي راه واحد الجرأة، المحكمة عندها حرمه ديالها. المحكمة بعدا ملي كتدخلي، انا كنت واحد التجربة، كتدخلي لحمك تيتبورش، كتوقفي حدا ناس تبارك الله ما شاء الله، كتحسي بواحد واحد الاحساس في شكال، هادو زاعمين، هادو انا ما نقدرش نمشي ونوقف تما ونقول انا والزعامه ونهضر على القضايا ونبين شكايات ونقول انا غندي. عرفتي راه واحد الزعامه زاعمين، يجب الردع وخاص الدار قانون. اي واحد عنده شي مشكل، خاصة اصحاب القنوات ما يتسترزقوش بهادشي ديال الشكايات، وعاد كيمشيو كيتنازلوا لبعضياتهم ويكونوا داروا ال buzz ودخلوا الفلوس. شحال من واحد، وحق الله الا هادشي خلاه ليهم داك الزروالي، هو اللي خلى لهم هادشي. هاد القضية ديال الوقفة امام المحكمة، هادشي اللي كان دارو داك الزروالي اللي هارب لفرنسا، اللي هو اصلا تيتراسل مع كاع هاد القنوات. هاد القنوات راه عندهم بعضياتهم، باش تكونوا عارفين هاد المستوى، هاد المشوهين، هاد القنوات المشوهه اللي شوهات القيم والاخلاق ديال المغاربة واللي استهدفوا القيم ديالنا، هادو كاملين عندهم اتصال مع بعضياتهم، كيتلاقاو مع بعضياتهم، كيدعموا بعضياتهم. هادشي راه خطير. انا والله القسم كنتسائل سؤال واحد، لان كلهم تيوجهوا التحية للجزائر والتحيه وانا دائما كنقول ما كنتهمش، ولكن يجب الخبرة على الهواتف. والله القسم الا كنقولها من قلبي الصافي، خوفا على البلاد ديالنا. خاص هاد امهم نعيمه راس الحربة يدار لها الخبرة على التليفون، والخبرة خاصة على ال compte bancaire والفلوس اللي كتدخلها. خاص الفلوس اللي كتدخلها منين؟ شكون اللي تيصيفط لك اختي؟ شكون اللي غادي يصيفط لك؟ مغاربة الاحرار؟ ما كنظنش. انا مغربية حره غتنوض تهز فلوس كثيرة وتصيفط. واحد خاينه جاي من فرنسا مسمي راسو ولد امهم اللي كان معاها وكان تيدعمها هو منها، وجيت تيجي من فرنسا كيجيب لها الهدايا. دابا رانا ضدها وداك الشيء. عرفتي واحد المسبه حتى هو كيسبها، نفس المستوى، نفس المستوى، ونفس عندهم عجينه وحده كنقول لكم مقسومة. وكيديروا من هاد المشاكل تيديروا منهم يعني حلقات، وتتوصلوني لهادي ووصلوني وحطوا ال super chat وهادي، ونقول لكم شنو درت في المحكمة. لا اختي ما تقوليش لنا، لا خويا ما تقولش لنا. الحاجة بين يدي القضاء تبقى بين يدي القضاء، ما تبقاوش تسترزقوا بالقضايا ديال القضاء وتسترزقوا، راه عيب. الله القسم قسما بالله الا كنوجه نداء ديالي بقلبي الصافي، قلبي الصافي، كنقول بان يجب الردع وخاص يدار شي قانون لهاد القنوات بعد الغلق ديال امهم نعيمه وربعتها، وخاص يدار شي قانون كيمنع اي قناة ولا شي واحد عنده مشاكل في المحكمة ما يخرجش شكايات وما يخرجش يبين، يبقى يدير مسلسل. انا مشيت اليوم شنو درت، هادي تاجلات، هادي شنو درت شنو درت شنو درت. لا، عندك الحق تقول شي حاجة ضراك، عندك الحق، حنا عندنا حرية التعبير، ولكن باش تسترزق من قضايا انا ضد، والله انني ضد. اش غادي نقول لكم؟ اما واحد التيك توك اش غادي نقول لكم؟ والله القسم الا خصنا شي تغربيله، وخاصنا مازال، خاصنا مازال، خاص هاد القنوات اللي ولات السعايه عيني عينك، ولات وحده كتخرج كتقول لك ما عندي من المغرب، كاين شي واحد ما عنده ما ياكل. دابا بيناتنا خوتي، ها بيناتنا، ها وكيخليو الشمايتي ياخذوا المقاطع ويهضروا في المغرب ويهضروا، ها وكاين شحال من وحده كتكذب، شحال من وحده، وانا كنعرف اي وحده كتكذب كنعرفها. وحدين تيديروا، وحده كدير ال live، وحده كترجع رجليها، وحده اما اش غادي نقول لكم؟ message كنتمنى يوصل. دار واحد التغربيله لهاد القنوات، دار واحد التغربيله، ودار اللي قليل الحياة، قليل سميتو، اللي بعدا اللي كيتلقى اموال من الخارج خصو يكون معروف، خصو يتسائل، خصو يعيطوا ليه يقولوا ليه شكون اللي تيصيفط لك الفلوس وعلاش كيصيفطوا لك الفلوس. ماشي على زينة عيونو كحلت عيونو ولا ما عرفتش يقولوا ليه علاش غادي يصيفطوا لك اموال طائلة وكتباهى بها. وكاينه السعايه الالكترونية، راه انا ماشي ضد الانسان الا بغى يعاون شي قناة باش انها تطلع ولا شي، هادي ماشي مشكل، ولكن السعايه نخرج بدا نقول خوتي عاونوا هاد المسكينة وما عندي ما ناكل وانتي عندك بزاف. عاد هذيك القضية ديال انا تنطلق من راجلي وكتكون الوحدة متفقه مع راجلها وداك الشيء. المهم اش غادي نقول لكم، نرجعوا للموضوع المهم المشوهه ام نعيمه. اش غنقول لك؟ الله يشد فيك الحق، الله يشد فيك الحق في هذا النهار كما شوهتي المراة المغربية. الله يشد فيك الحق، والله يجعل ربي تكوني عبره لكاع هذوك المشوهات، لا انتي ولا بناتك. لان داك الشيء اللي قلتي، شفت واحد الفيديوهات ديالك انت وبنتك كتهضر على واحد الصمطه لتحت، وحده راجلها، وحده نسابها، وحده كتسب لوستها، المرايشات في ال live، بنتها مدابزه مع لوستها en direct بالسبان والمعيور، داكشي ديال اش غنقول لكم. وتيمشيو للبلايص هما عندهم فلوس باش يسكنوا في فيلات، ولكن تيمشيو للبلايص كيجدروها ويمشيو بلاصة فيها التراب وداكشي ويبينوا زعما الفقر وداكشي، وهما راه عندهم الفلوس. منين انتي ما عندكش اختي، ومنين نتوما ما عندكمش؟ حنا كنطالبوا باش ان يشوفوا شحال عندكم بعدا في ال compte، شحال دخلتوا من هاد الشوهه، شحال دخلتوا من هاد المصائب وهاد الشوهه، شحال من الملايين اللي عندكم في ال compte اللي دخلتوهم من الشوهه وضرب في العرض ديال المراة المغربية وضرب في الاعراض. بما انكم تديروا كلشي على الفلوس، حتى نتوما خص تكون عندكم غرامات اللي تكون كبيرة على هادشي اللي كديروا باش انكم تحسوا. لان معكم تحسوا. كيبان ليا حتى وحده من بنتهم امهم نعيمه راه فايته سلخات بنت خالتها، كانوا مشادين خوالات. عرفتي راه واحد المنظر، انا بنت خالتي نشوفها نحشم، خالتي نحشم منها واخا تصرفقني ما نقدرش نجاوبها. هادو راه خالتها طارت عليها، سلخاتها، هرستها من صبعها. عرفتي واحد المنظر. في الاخر تسامحوا، في الاخر هادي وحده دخلت للحبس وسميتو ويتباهون بالسجن وهادي، وكتقول لهم مال الحبس شنو واش غيدير. عرفتي واحد المنظر، واحد سميتو خاصهم يتردعوا. وهنا كنوجه رسالتي للسيدة البقالي والسيدة الاخرى ما عرفتش سميتها، المهم الجمعية السيدة البقاليه اللي كنشوف انا اللي شفتها دابا. وكذلك تحياتي للمحامون اللي دخلوا على الخط، وتحياتنا للنيابه العامة والمسؤولين وكاع الناس اللي داخلين في هذه القضية. كنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين، لا تسامح ولا رجوع كما تيقولوا مع هاد الناس، باش يكونوا عبره. راه كلشي متبعهم. شتي هادو الا ما تعاقبوش قسما بالله الا غدا غتولد لينا عاوتاني هذيك القناة ديال ام نعيمه، قنوات وحدين اخرين. اما الا كانت العبرة والله ما تقد دابا شي وحده دير شي فيلم ولا تشوه ولا تخرج تهضر من الصمطه لتحت، وخاصة عبره تكون كذلك بغرامات ماليه، لان الانسان هادو كيضربوا على الفلوس، خاص الجيب كيضربوا على الجيب، خاص هما ياخذوا غرامات ماليه اللي تكون كبيرة، اللي يدخلوها تمشي لهم. لان ما يمكنش شوهتوا المراة المغربية، شوهتوا القيم ديال المغربيات، الكلام الخاسر. و اش نقول لكم، راه شنو نقول لكم، السكات اللي بغى فعلا يشوف دوك المقاطع، اما يدير الكيت واما يحيد من حدا شي حد حدا تيحشم منه، واخا تكون ما كتحشمش منه، خاصك انك.